السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حبايبي عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ اهلا بيكم في قناتي بالهنا والمنى مع منى. كل جديد وكل حاجة حلوة هتلاقوها بأمر الله معانا. النهاردة زي ما انتم شايفين صباح كل حاجة حلوة، صباح خير ربنا، صباح السمنة البلدي اللي ملهاش حل زي ما انتم شايفين كده يعني. اللهم بارك. بجيبها يا بنات من السنة للسنة. زي ما انتم شايفين كده ما شاء الله عليها. دي كنت جايباها قبل رمضان السنه اللي فاتت، وطبعا بسيح منها، بحطها في الفريزر زبده زي ما انتم شايفين كده، وبسيح منها اول باول. زي ما انتم شايفين كده ما شاء الله. دي سمنه هي متخلطه في صفرة اللي هي البقري، اللهم صل على النبي، وفي اللي هي اهي جاموسي زي ما انتم شايفين كده ما شاء الله. دلوقتي انا حاطه الحله على النار زي ما انتم شايفين اهي، وهحط معاكم كده بسم الله ما شاء الله. الحاجه في البيت يا بنات بتنفع، بتنفع فعلا. بسم الله. ما شاء الله عليها. نوريكم طريقه التسليح بتاعتها. مفيش احلى من السمنه البلدي يا بنات. الصحه كلها والخير كله في الحاجه البلدي فعلا. وبعدين يا بنات هقول لكم على حاجه، يعني مثلا انت دلوقتي جبتيها مثلا ممكن تخلطيها، يعني انا مثلا بعملها لو عندي دهنه، لو عندي حاجه بخلطها بيها، بس بسيب طبعا للبيض. بسيب حته سمنه كده لوحدها كده من غير ما اخلطها بحاجه. يعني الفيديو اللي فات انا كنت ليا بتاعت الذبيح بتاعت الخروف عملتها، اللهم بارك، طلعت تحفه برده ما شاء الله. هبقى اوريها لكم، سيحتها معاكم بس التصوير ما كانش حلو جدا، فانا برده هبقى اوريها لكم باذن الله. شايفين ما شاء الله، مش محتاجه كلام. طبعا احنا نحط كده الاول، نخليها تغلي معانا الفور عشان ما نحطش كله فوق بعضه وتفور معانا. شايفين اللهم بارك، مش محتاجه كلام ما شاء الله. تفور بس معانا، تاخد معانا كده اول غلوه، وبعد كده نحط الباقي. شايفين يا بنات ما شاء الله اللهم بارك، زي ما انتم شايفين كده كلها خير، خير وبركه حقيقي بجد. ريحتها جميله جدا، هي دي السمنه الصح. دي يا جماعه السمنه دي بنجيبها من المنيا، جوزي بيجيبها لي كل سنه ما شاء الله. اجيب مثلا بال20 بال15 كيلو بال25 بال30 على حسب ما انا سبحان الله وقتها بيبقى محتاجه. لو عندي باقي من السنه اللي قبلها يعني بجيب قليل شويه، عندي ما شاء الله بتبقى خلصانه بجيب بقى كميه كبيره، بجيب 30 كيلو بيبقى حلو جدا لو ما عنديش حاجه خالص. عندي على حسب بقى 20 25 15 زي ما يكون، بس بامر الله بتقعد معايا للسنه للسنه، جميله جدا جدا يا بنات. زي ما انتم شايفين كده دي السمنه الاصل فعلا. دي بقى عشان المره اللي فاتت التصوير معلش ما كانش واضح وما كانش حلو خالص. دي اللي قلت لكم عليها، اللي كنت بسليها على النار. بصوا ما شاء الله، انا ما رضيتش بصراحه ان انا برضو افضيها في حاجه، قلت المرها لكم الاول. طبعا ولازم برضو تسخن شويه عشان السلي ده ينزل برضو اللي فيه. لو انا شلته كده وهي متجمده هينزل طبعا بالليه بتاعته، لان انا بشيله وبطحنه زي ما انا قلت لكم. بستخدمه حلو جدا في المحشي، في الحواوشي، في اكلات كتيره، بدخله في الطواجن. جميل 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 قوي قوي قوي، يعني مفيش حاجه بتترمي خالص. الحاجات دي يا بنات تحفه. زي ما انتم شايفين كده بصوا عامله ازاي ما شاء الله، زي السمنه وما بتجليطش على فكره. اللي هي بالذات ما بتجليطش، زيها زي السمنه البلدي. اللهم بارك. وهنا بقى دي الكوبايه الجميله بتاعتي، دي الميكس القهوه باللبن تحفه جدا. دي كل يوم المج ده بتاعي لازم كده ما شاء الله زي ما انتم شايفين كده. كل يوم يا بنات بعمل المج ده، وبعد ما اخلصه ما برموش طبعا، ما برميش الباقي، بمسكه وبحطه ماسك على وشي. والله العظيم يا بنات بجد فعلا تحفه، جميل جميل جدا. الماسك ده حكايه. القهوه دي بجد مفيش بعد كده، كلها اكسده وكلها حاجات حلوه وفيتامينات وكل حاجه حلوه للبشره. بامانه تحفه، فرقت معايا جامد قوي. لا جميله، ميكس باللبن كده تحفه جدا.
ما شاء الله السمنه بدات اهي. طبعا انا مش هحط السمنه الباقيه الا لما تفور عشان ما تطفحش مني. طبعا بنوري البنات الحلوين تسيح السمنه البلدي ازاي. شايفين يا بنات؟ شايفين ما شاء الله اللون؟ اللهم بارك. ديمها نعمه يا رب علينا، ديمها نعمه فعلا ما شاء الله. دي اللي هي بسم الله ما شاء الله بدات اهي تفك معانا زي ما انتم شايفين ما شاء الله. اللهم بارك. انا هوري لكم برده عشان تشوفوها عن قرب. شايفين ما شاء الله حلوه جدا على فكره، يعني بتبقى قريبه سبحان الله من السمنه البلدي ما شاء الله عليها. طبعا انا مش هطول عليكم الفيديو برضو شويه كده، يعني 5 دقايق كده وهفصل برضو لحد ما تعمل معانا شويه، عشان مش معقوله هنقعد. هي بتقعد فتره بس طبعا مش فتره كبيره، لان ما شاء الله مش السمنه مش مغشوشه، يعني ما فيهاش دقيق، ما فيهاش بطاطس، ما فيهاش ميه. ايوه فعلا السمنه بيحطوا لها الحاجات دي كلها. بس لما اخد بقى شويه اشرب القهوه لا تبرد. فما شاء الله ما بتاخدش التانية دي. بصوا ممكن يعني مره في المرات والله يا بنات احكي لكم على حاجه. حطيتها يا دوبك على النار، جبت سمنه من واحده كده بس ما عرفاش كنت محتاجه، وسمنه السعيد دي خلصت عندي والله العظيم يا بنات. بصوا حطيتها بقت تفرقع كده توصل للسقف. اتضح لي ان هي كانت مليانه بطاطس ونشا. قلت سبحان الله يا رب والله. بس يعني بجد يعني من غشنا فليس منا، يعني مش هتنفعهم كده كده، الفلوس بتروح وبتيجي. وبعدين خسرت زباين، يعني احنا كنا بناخد على طول زي ما شايفين كده. انا بحبها بصراحه ما بقدرش استغنى عنها. فهي كده سبحان الله خسرت، ما كسبتش، باعت بيع وخلاص. هي البيع مش هتجيب لك حاجه، مش هتجيب لك زباين. انما لو حاجتك النظيفه الحلوه هتجيب لك زباين. كنت هجيب لها ناس كتيره جدا، بس هي سبحان الله بقى زي ما انتم شايفين. اللهم بارك. شايفين السليه يا بنات ما شاء الله. انا مش طبعا مش هسخنها اكتر من كده، لان انا كنت سليها كويس قوي ما شاء الله. انا جبت معلقه طبعا عشان غير اللي في السمنه البلدي. بصوا ما شاء الله بيبقى ازاي. انا كنت عايزه اوريكم ده بس ما بانش في الفيديو اللي فات. كنزي بنتي بقى الحمد لله اللي كانت بتصور لي، فالتصوير الحمد لله كان جميل بايديها. تسلم ايديها برضو على كل حاجه. شايفين يا بنات السلي ده؟ هو ده اللي انا بقول لكم عليه. اللهم بارك ما شاء الله. ده كنز عمره ما يترمي ابدا. شايفين ما شاء الله. طبعا هطفي النار عشان مش عايزاها تتقلح تاني. هي خلاص كفايه كده. ده المنظر اللي انا كنت عايزه اوريه لكم. بجمع ده كله يا بنات بقى في طبق، بصفيه ما شاء الله، بمسكه بيبرد معايا، وبقوم ما شاء الله يا رب طحناه طحنه حلوه جدا، وبشيله في برطمان وبحطه معايا في الفريزر، في التلاجة، بره التلاجة وبره الفريزر على حسب ما تحبي. لو كميه كبيره بحطه في الفريزر، كميه بسيطه باستخدامي. طبعا هو مسلي يعني مقدوح وكل حاجه، عمره ما هيبوظ معايا، بيبقى جميل جدا على فكره. بشيله بره عادي في المطبخ مفيش اي مشكله. برضه هوريكم تاني. شايفين يا بنات ما شاء الله؟ لا حكايه بجد فعلا فعلا فعلا. والريحه حكايه ما شاء الله. اللهم بارك. دي كانت ما شاء الله الحله دي على فكره ما شاء الله كبيره. دي كانت ليه الخروف كلها. اللهم بارك. زي ما قلت لكم في الفيديو اللي فات، مرات اخويا قالت لي انا مش عايزه، كانت عندها من الذبيحه اللي قبلها. شايفين يا بنات؟ يا ما شاء الله لسه برضو ايه ما فرقتش معايا عشان احط الباقي. زبده عسل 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 زي ما انتم شايفين كده. تعالوا اتفضلوا قهوه معايا بجد. دي العشق كله. طبعا زي ما بقول لكم كده، بعد ما تخلصوا القهوه ما ترموش التفل اللي فيها، بتعملوا بيه وشكم، بتعملوا بيه رقبتكم، بتعملوا كف ايديكم الاتنين. لازم اي ماسك تعمليه تحطي في وشك وفي رقبتك وفي ايديكي. دي معلومه حلوه لازم تعملوها باذن الله، بتبقى جميله جدا. زي ما انتم شايفين كده يا بنات اللهم بارك. بدات تفور معانا. طبعا ما نسيبهاش خالص خالص خالص، بالذات السمنه.
يا دوبك تبتدي تفور معانا كده وتغلي معانا، بنهدي النار عليها. اللهم بارك. بلادنا كلها خير والله يا بنات، كلها خير فعلا. طبعا المرطه، المرجه، بايا بقى تكون الاسامي بتاعتها، اللي بتطلع بعد السلي، بعد ما بسيح السمنه بيطلع حاجه كده في الحله من تحت. دي طبعا برضو كنز برضو بالنسبه لنا والله العظيم، كل حاجه نعمه من ربنا كنز. دي جميله جدا، بنخليها بناكلها. مثلا بتكون كتيره شويه ما شاء الله. طبعا كده نهدي النار عشان ما تطفحش مني. زي ما بقول لكم كده بحطها في المش، بتبقى جميله جدا. انت لو عايزه تعملي مش، بتمسكي المرطه دي بتاعه السمنه، بسم الله ما شاء الله، وتعمليه منها اصلا خميره. يعني من الاول كده بتعمليها، بتجيبي نص كيلو مثلا مش مثلا بيتباع او اي حاجه، وتقومي حاطاه وحاطه معاه المرجه دي او المرطه، وبشويه شطه كده، ما شاء الله بتبقى خميره تحفه. انا عامله مش عندي يا بنات والله العظيم، بصوا مش قادره اقول لكم، ما بخلصوش من عندي بس وبعمله. بتبقى دي الخميره بتاعتي، وبجيب جبنه فلاحي بيضه، بقوم ماسكاها، حطاها في مصفى ورش عليها شويه ملح وشويه شطه، وبسيبها في التلاجة بتنزل كل الميه بتاعتها، وبتبقى يعني نشفت كده، بتبقى مش نشفت بقت حجر، لا، كل الميه اللي فيها صفتها كلها، بتبقى حلوه كده متماسكه. وتقومي بقى منزلاها في المش، وتغطي عليه، تقفلي قصدي عليه، تقفلي عليه جامد، يقعد بقى 20 يوم 30 يوم، يقعد شهر، شهر ونص. بس بتبقى ما شاء الله بقى تفتحي اللهم بارك. طبعا وبتحطي قرون فلفل، عايزه تحطي القشر بتاع البرتقال، الناس بتحبه بس انا ما بحبوش بصراحه، ما بحطش، انا بحط فلفل بس، بقى جميل جدا. زي ما انتم شايفين يا بنات، بصوا ما شاء الله، اللهم بارك، الله اكبر. شايفين؟ اللهم صل على النبي، ما شاء الله، ما شاء الله يا بنات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم بارك. بس انا هفصل طبعا معاكم الفيديو، عشان كده الفيديو هيطول جدا، لان انا هدي عليها النار، مش عايزاها تطفح معايا. هي شكلها ما شاء الله كده مش هتستحمل السمنه الباقيه، هنبقى نسيحها برضو في حاجه تانية او مره تاني باذن الله، لان زي ما انتم شايفين كده مش هينفع ان انا احط عليها حاجه تاني. طبعا ايدك معاها، انا برضو مش عايزه افصل على طول، برضو عايزه اوري البنات الحبايب بتوعنا، حبايبنا الصغيرين. شايفين يا بنات؟ لو سهيتي عنها لحظه، او الحله بتاعتك ضيقه، زي ما انتم شايفين كده هتفور معاكي، والفوره زي ما بيقولوا يعني بفوره، الغلطه بفوره هتفور معاكي. فطبعا كلها تبقى معاكي على البوتاجاز، طبعا خلاص تبقى كده الحمد لله. طبعا انتوا عارفين السمنه غاليه مش رخيصه عشان نستهتر بيها، فبصوا ما شاء الله بتفور ازاي. فلازم زي ما بقول لكم عينك عليها وايدك معاها دايما باستمرار، وتهدي عليها النار. يا بنات حطيت حله تاني هنا جنبها عشان استغل بس الوقت، احط السمنه التانيه عشان اخلص بس. ما شاء الله بسم الله. الاحمر ده يا بنات اللي فيها كنت مخزنه بنجر وكم نقطه جت عليها كده، طبعا البنجر عادي يعني مش هيجرى حاجه، بيطلع اهو، بس قلت عشان انجز، عشان هي اصلا السمنه ما شاء الله بتاخد وقت. بسم الله. ودي زي ما انتم شايفين كده انا مهديه النار. شايفين يا بنات بتفور ازاي؟ خلوا بالكم، انا عامله لكم والله العظيم الفيديو ده مخصوص عشان خاطر الفوران ده، لان زمان انا فاكره كنت اول مره اعملها بصراحه ايه فرت مني. هدي النار هنا عشان دي حله استانلس يا بنات، لازم نهدي النار كده عليها زي ما انتم شايفين كده، لان دي طبعا سمنه بلدي مش هحط عليها زيت ولا الكلام ده، مش هينفع. بس فبهدي كده عليها النار زي ما انتم شايفين، اللهم بارك. في معانا اهي ما شاء الله، ما شاء الله، الله اكبر يا بنات، ريحتها حكايه ما شاء الله. هي شكلها تيجي تهدى شويه، هي كده كده السمنه انت بتهدي عليها اصلا، بس انا عليت شويه انا اوريكم هي بتفور كده بتغلي معانا.
شايفين انا معليت النار بتاعي تاني ازاي؟ هتوصل لاخر الحله. دي برضو للبنات الجديده اللي بتتعلم ازاي تسيح سمنه. شايفين؟ يعني ما تقولوش خلاص ده هبطت وهديت والكلام ده، لا. زي ما انتوا شايفين هتعلي النار هتفور تاني. نهدي النار معانا. السمنه البلدي بالذات سواها المظبوط تهدي النار عليها. وفي سمنه يا بنات بتيجي عدمه بتحط لها شويه ملح معاها، انما دي ما شاء الله اللهم بارك طبعا عشان ستات شاطره اللي عاملاها بتحط لها ملحها وحط لها حاجاتها كلها، فيا دوبك اللي انت بس بتحطيها على النار زي ما انت شايفه كده بس، ما بتحطيش اي حاجه معاها. اللهم بارك. شايفين ما شاء الله؟ برضو السمنه دي يا بنات ما بتاخدش وقت معانا عشان ما شاء الله سمنه حلوه بتسلي بسرعه. ودي اللهم بارك زي ما انتم شايفين برضو كده اهي تسيح معانا برضو بسرعه عشان الحله اللي استلس دي خلوا بالكم برضو منها تسخن جدا جدا جدا. لو عليت النار بتحرق الحاجه من الجناب. دي كانت يا ربي كان طقم، كان 4 حلل زي ما انتم شايفين. استنى اوريهولكم كده. بيبقى نظام ايه زي علبه كده طويل شويه، مش حلل مدوره كده وقصيره، لا بيبقى طويل بس جميل قوي. هو 4 حلل تحفه جدا يا بنات. استلس من الاصلي جميل قوي بصراحه. سلق المكرونه لتسيح السمنه بس تخلي بالك وتهدي النار عشان ما تلسعش منك من تحت، انما ده ما بتعملش فيه اكل مش زي اللي استلس التاني الحلل التانيه اللي هي عندي، لا ده خفيف. بتسلقي اللحمه، تسلقي مكرونه زي ما بقولك، تسيحي سمنه، تعملي اي حاجه اللي هي مش يعني ما بيكونش بقى ما ينفعش تقلي فيها مثلا بصله، ما ينفعش، لا تتحرق منك على طول. ما ينفعش تعملي بيها اكل خالص. هي الحاجات دي للسلق عموما انا جايباهم للسلق. 4 حلل ما شاء الله بمقاسات مختلفه. هي دي تاني واحده من تحت الكبيره، وفي 2 تاني تحتها، وفي واحده بقى اكبر منها. الكبيره دي بسم الله ما شاء الله تحفه جدا. بصوا ما شاء الله مجرد ما حطيناها بصوا بدات ازاي. شايفين الغليان اللي تحت ده، ده اللي انا عايزه اوريه لكم. برده البنات الحلوين تخلي بالها جدا من الحلل اللي استلس زي ما انتم شايفين كده. لسه حاطينها وبصوا ما شاء الله عليها اهي. بصوا بتغلي من تحت كده، هتخلوا بالكم. انا كده كمان مهديه النار. بصوا ما شاء الله دي برده اهي. نعلي النار برده سيكه شويه نشوفها. انا بوتاجازي يا جماعه بنات هو اللي بيعمل صوت كده، معلش معلش للصداع. انا من هواة يا بنات تسيح السمنه، بحبها جدا عشان ده خير، بحبها جدا قوي يعني. ما بصدق انها تخلص عندي والله العظيم بجد فعلا. واقوم عامله كده مسيحه. بصوا برده بتفور تاني ازاي زي ما انتم شايفين. شايفين يا بنات ما شاء الله ما شاء الله اللهم بارك. كنا زمان يا بنات قبل ما نسيح السمنه زبده، يعني مثلا زبده زي دي كده نمسكها كده، بس طبعا ما تكونش مجمده يعني، كان يا دوبك بنجيبها كده وبنحطها بره يا دوبك في التلاجة او بره التلاجة. هو المام الله يرحمها كانت بتسيحها بالطريقه دي. نمسك العيش ونحط سمنه زبده ونحط سكر، كانت من احلى الوجبات والله العظيم بجد فعلا. والا بقى لو خبزنا بقى لازم يوم الخبيز ده نمسك العيش وهو سخن نحط جواه سمنه زبده ونحط جواه سكر. يا على الجمال بجد. دي من الطقوس اللي كانت جميله جدا، بس خلاص بقى الحمد لله الله يرحمها. ادعوا يا بنات بالرحمه، ربنا يرحمه ويرحم امهات المسلمين كلهم يا رب. يا ريت اللي معاها كل واحده معاها تحافظ عليها. دي نعمه يا بنات والله ما بتحسوا بيها الا بجد لما بتروح منكم، دي حقيقه. الحمد لله على كل حال، الحمد لله الله يرحمه ويرحم الجميع يا رب. زي ما انتم شايفين اهي برده بتفور تاني. يعني ما تخليش السمنه تضحك عليكي تقولي ده هديت واعلي النار واسيبها واقعد، لا انا بفضل كده واقفه لحد ما تخلص خالص. ما ينفعش ان انا اقعد،
عشان كده بجيب سمنه نظيفه انها تقدح بسرعه، ما اجيبش سمنه تعبانه تقعد بقى تتعبني وتغلي وتعمل ومش عارفه ايه والكلام ده. لا، بجيب سمنه حلوه زي ما انتم شايفين كده ما شاء الله اللهم صل على النبي. بدات ان هي خلاص يعني، فاهمين؟ زي ما شايفين الغليان ده، الريمه راحت. معنى الريمه راحت ان هي خلاص ما شاء الله داخله في السوا. اللهم بارك. الريمه يا بنات اللي هي دي البيضه دي، شايفينها دي؟ اللهم صل على النبي. زي ما انتم شايفين كده انا كده معليه النار، الريمه راحت فكده اللهم بارك. يا دوبك 10 دقايق بامر الله باذن الله، ربع ساعه بالكتير قوي زي ما انتم شايفين. احنا جايبينها من المنيا يا بنات عشان جوزي اصلا اهله من المنيا، فدي بصراحه عيال عمه اللي جايبينها له، جميله قوي. كل سنه بنتصل بيهم بصراحه وبيبعتوها في العربيه، جميله جميله. عندي بقى عند اهلي انا، اهل بابا وماما الله يرحمها، بيعملوا السمنه. احنا بننقلها يا بنات، السمنه بتبقى مسيحه، بتبقى رطل، بتتباع بالرطل. تاخديها مسيحه، بتاخديها زبده ابدا، ده في بلدنا. كل شيخ وليه طريقه بقى. شايفين هنا برضو عينينا برضو على الاتنين، شايفين ما شاء الله. دي حلاوه برضو يا بنات الحلل اللي السل زي ما بقول لكم ما شاء الله بسرعه. الحراره فيها بتبقى عاليه جدا طبعا، ونخلي بالنا برضو ما شاء الله. زي ما انا بقول لكم دي يا بنات اهي، دي بنجر كنت جايباه ولسه بحطه من الكيس عشان برضو بخزنه حلو جدا. راح منقط عليها يعني، فقلت مش مشكله مش هيجرى حاجه. البنجر من الحاجات المغذيه جدا. وحلوه قوي للبشره برضو يا بنات، بنجر حلو جميل جدا للبشره. توريد الخدود رباني، الشفايف ده توريد رباني سبحان الله، وبيشد البشره جدا. ده غير ان هو كله حديد سبحان الله، جميل جميل. قطعي حطيه على السلطه، كلي كده، اعمليه عصير. بس يا بنات انا هفصل الفيديو عشان مش هطول عليكم، رغيت كتير وتعبتكم قبل بس ما تصفى ما شاء الله خلاص قربت. بس برضو افصل شويه وارجع لكم تاني. بصوا يا بنات بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على النبي، الله اكبر. شايفين ما شاء الله؟ شايفين هو كده سوا الصح، ما تزوديش عن كده طبعا. تهدى تقومي مصفيه دي في حاجه ماشي، بتبقى حاجه بسيطه من تحت لقيتي فيها المرجه كتير المرته كتير، سويها سنه بسيطه برضو على نار هاديه، ما تعليش النار عليها ابدا. زي ما انت شايف كده اللهم بارك، اللهم صل على النبي. زي ما انتم شايفين ما شاء الله يا بنات، خير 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 والله. السمنه دي خير في البيت. شايفين اللون بتاعها؟ ما تزوديش عن كده حاجه. كده بامر اللي انا هطفي عليها تهدى معايا. ولو لقيت في القعر برضو بيبقى اللي هي المرجه دي كتيره، بسويها سيكه حاجه بسيطه. بس احنا بصراحه بنحب المرجه دي، نعمل السمنه دي عشان المرجه بتاعتها المرطه بتاعتها بناكل بيها جميله قوي، فبنحبها برضو بالسمنه بتاعتها، ما اقطعش الفرد بتاعها قوي يعني. زي ما انتم شايفين كده دي خلاص بامر الله. كده انا هطفي عليها كده خلاص ما شاء الله. بتكمل بقيه السوا زي ما انتم شايفينها برضو لسه بتغلي، مع اني والله برضو طفيت. شايفين عامله ازاي؟ بتفضل برضو كده 5 دقايق كده 10 دقايق، لان السمنه بتبقى حاميه جدا سخنه جدا. وهنا ما شاء الله طبعا هنا مهديه النار زي ما انا قلت لكم عشان خاطر الحله اللي استلس دي ما تحرقهاش معايا. زي ما انتم شايفين اللهم بارك ما شاء الله يا بنات. دول اللهم صل على النبي، دول ما يقلوش مثلا على 5 كيلو 6 كيلو ما شاء الله. شايفين اهي، شايفين لما طفيت النار بدات تهدى ازاي؟ هي مش محتاجه سوا تاني يا بنات ما شاء الله عليها اهو. السمنه الصح بتتقدح بسرعه زي ما انتم شايفين كده. المرجه اهي باينه تحت في قعر الحله اهي، لو واخدين بالكم هي كده استوت خالص على فكره، مش محتاجه كمان ان انا اديها سوا تاني. بس ما شاء الله طبعا الريمه دي احنا ما نشيلش ريمه ونرميها، هي تهدى زي ما انتم شايفين كده، بتهدى حبه بحبه اهي. لازم تقفلي النار قبلها ب10 دقايق كده بحيث انها بتاخد سوا تاني، بتكمل سوا تاني على النار. شايفين ان طافيه النار والله، بصوا بتغلي ازاي زي ما انتم شايفين كده. اعملوا حساب الفوران ده والغليان ده
ان هي بعد ما بات في النار بتقعد على تاني مع نفسها كده، بتغلي تاني كده مع نفسها، تقعد تقدح في نفسها. فلازم تديها براح معاكي عشان ما تتحرقش منك، زي ما انتم شايفين. اللهم بارك كده. بس كده يا بنات، الفيديو خلص معاكم. وريتكم برضو سلي اللي انا كنت عاملاها الفيديو اللي فات، بس ما بانتش، وريتها لكم وقلت لكم هعمل ايه بالسلي ده. وعبيها طبعا في برطمان، وعبي بعد كده اللي هي في برطمان تاني، واخلط يا بنات. يعني مثلا دلوقتي هم دول على حلتين، الحله دي ما شاء الله ممكن احطها على حله اللي هي المسيحه دي. اللهم بارك بقى، مش قادره اقول لكم، في الطبيخ، في الطواجن، في الاكل عموما تحفه. والحله التانية دي هسيبها ايه لبيض، اللي هي الحله دي هسيبها البيض، الجبنه، القريش، لاي حاجه بنحطها برضو فيها سمنه. بس كده. يا ريت بقى دعمونا القناه ودوسوا فعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد، وتدوسوا على كلمه الكل هيوصلكم كل جديد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. مع قناتكم وقناتنا، ونكبر مع بعض بالهنا والمنى مع منى. مع السلامه يا بنات، السلام عليكم.